ايش قدمت الشهداء الحشد؟ ايش قدمت للجرحى؟ ايش قدمت للناس اللي تضحك عليهم من 2003 لحد الان؟ شنو انجازاتك؟ ايش قدمت للعراق حتى جاي؟ يعني استاذ احمد، انا ما قاطعتك نهائيا. خلي اسمع سيد احمد. استمعت لكلامك. من المعيب انت سولف لجمهورك، لا تحاول كافي تسقيط. اسمعني، كافي. اسمعني. انت جايني مخلصها قتل وجرائم احترم نفسك. سيد احمد، سيد احمد، وسرقات وفساد ونذاله وعماله. لا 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 سيد احمد، انت احترم نفسك. اتمنى بالاستديو هسه وتقول لي تأدب. تأدب سيد احمد، تأدب. تأدب. خلص قتل. تأدب انت. هذا انسان محترم، انا ما يشرف اسمع على هذا الانسان. زين قاعد باربيل هناك وجاي يصفط كلام. هذا الانسان سيد احمد. لا، انا ما راح ارجوك، ارجوك خلي الكلام، خلي اسمع الاجابة يا اخي احمد الوشاح. واقعد وياك بالاستديو وافتح حلقك، واذا انت زلمة افتح حلقك. احمد اسمح لي. اربيل سيد احمد، شقيت حلقك انا بالسلميه، شقيت حلقك. لا سيد احمد، لا تجاوز اخي، ما يجوز. اسمع لي سيد علي، ارجوك سيد احمد، ارجوك بلا تجاوز. اترجاك بلا تجاوز. يحترم نفسه.